قناتي. من هون رايح يارا عزيز YouTuber وخلصنا، وما بقى رح اتراجع ورح ضلني عم نزل لكم. بكره بتشوفوا انه ما رح ينزل فيديو. لا والله عم بمزح، عن جد لازم اتفاعل. مثل ما انتم بتعرفوا نحن ما بنحتفل بالكريسماس، ولكن ساره صار لها عنا 4 سنين وكثير بتساعدنا وكثير بنحبها وبتجنن، وصارت حرفيا اختي، وهي مسيحية فبتحتفل بالكريسماس، ولكن هي صار لها بالغربة وبعيدة عن اهلها كثير كثير كثير، وقالت انه Christmas is her favorite holiday، يعني ال holiday تبعها المفضلة. So طالما هي ما قادرة تروح مع اهلها، قلنا نحن كاهلها الثانيين او عيلتها الثانية رح نحتفل بالكريسماس معها. هي بتضلها دائما بتحتفل معنا بكل عيد برمضان وبتساعدنا حرفيا بكل شيء، فقلنا رح نحتفل ونعمل لها هذا اليوم مميز لإلها. رح يكون يوم مليان هدايا ومليان surprise ومليان مفاجآت، فان شاء الله هي تكون مبسوطة بهذا الفيديو. سرسوره اذا انت عم تحضري هذا الفيديو، كلنا بالبيت بنحبك كثير كثير كثير. ما تنسوا الاشتراك، ويلا نكمل لباقي الفيديو. الفعالية الأولى هي الشجرة. So بالكريسماس دائما بحطوا شجرة ميلاد وبحطوا عليها زينة وبحطوا الهدايا تحت. So أول شيء رح نعمله إنه نفتح الشجرة هيك ونحط الديكور اللي عنا إياه. So هي الشجرة اللي نحن عنا إياها. A few moments later. فعاليات وقصص وشو، وعلى اساس نحن العائلة هيك اللي بنحبها كثير الاجانب اللي بنعرف شو يعني كريسماس. الحلو انه نحن راجعين على اليوتيوب، وراجعين على اليوتيوب بقوة. بصراحة رح احاول قد ما فيني انه بلش انزل لكم فيديوهات اكثر واكثر واكثر، لانه خلاص طفح الكيل معنا. ال vision board تبع يارا ب 2025 انه تصير تنزل على اليوتيوب at least مرتين بالاسبوع. كيف وليش ومين وشو ما بنعرف. يا اختي at least مرة بالاسبوع، بس مشان ما تكون الكذبة كثير كبيرة. بس انا بدي مساعدتكم، يعني لازم تعملوا subscribe، subscribe لازم ينعمل ال subscribe، الاشتراك، الجرس، ال like، ال comment، عشان يعني اتفاعل معكم تفاعلوا معي. نزليها بقى لك هو العطش ولك من هاي المي. خلص يا جيل خلص. يا شو جبتي لي اللي يعملوا يا 1 hour later. Guys، هلا رح افتح هي الصندوقة. عرفت هدول شو. لا. My God, oh my God, this is the cutest gift I've ever seen in my entire life. So هدول كلسات، okay، تلبسون انتوا وال friends تبعكم وبيتلزقوا ايديهم ببعضهم هيك انه best friends. شوفوا ردة فعل جيل ورا حاطيني. قديش cute. So cute. هاي I think لحبيب القلب اللي هو هون معلق بقلبي. So هاي actually رح اعمل له اياها من ضمن هدايا عيد ميلاده، بس رح نعملها cut لانه اكيد هو رح يحضر الفيديو فما بدي تنحرق. طيب okay اسمعوا، so basically اللي عم نعمله انه في اول شيء لعبه، كل واحد عملنا مثل قرعه وحطينا اسم كل واحد، وكل واحد سحب اسم الشخص اللي رح يجيب له هديه. هلا اسماء ما لهم secret، انا عم بجيب لخيي رواد، بابا عم بجيب لكريم، كريم عم بجيب لإلي، جيل عم بجيب لما بعرف مين، وهذا وال budget كان بس 200 درهم، اما شو هن الهدايا نحن ما بنعرف. بس من ضمننا عملت لعبه رح تحضروها باخر الفيديو كثير كثير حلوة، ولواحد منهم رح يطلع له هديه بتسطر، وهي الهدية الاساسية. Okay guys، so far هدول خلصوا الهدايا. طلعت جيل شوي من الغرفة لحط الهدايا الباقيين، وخلصت هديه مجد. So مثل ما انتم بتعرفوا انا الهدية اللي لازم اجيبها هي لخيي رواد الكبير، بس ما راح اورجيكم اياها، بدي اياكم تحضروا وتشوفوا ردة فعله وتشوفوا كل هاي القصص وتشوفوا ردة الفعل الكل. وحطيت الهدية الذهبية بقلب وحدة من هدول الاكياس، وما راح اقول لكم شو اللون لازم، اصلا انا نسيت شو اي لون حطيت by the way، يعني على فكرة. Okay هلا صار وقت انه نحط الهدايا تحت الشجرة. رح بلش اول شيء بهدول الهدايا الصغار، بس مشان نبين الشجرة انه هي full يعني. خلينا نجيب الهدايا حلو، وهيك بيكون صار عندنا 12 baby هدية موجودين تحت. وهلا كل واحد لازم يحط الهدية اللي هو جابها. رح احط الهدايا اللي انا جبتها تحت الشجرة، وبعدين عيط لكل العيلة تحط الهدية اللي جابوها تحت الشجرة. Okay هاي جيل، هديه مني لعلا. علا. Okay so cute. هلا بابا، هاي من بابا لكريم، so فيك تحطها. لا حط الاسم لفوق بابا ولو. Wow thank you. وهي هدية ماما ل عبير. جو حطيها شي مكان حلو، فيك تحطيها هون، في هون empty spot. البونبون هيك. Wow. شوفوا so cute. هديتي لامك وامي طالعين بيتعشوا بعد قمت يعني. okay يا جماعة، هلا صار وقت انه نعمل الخطوة الثانية، العزيمة بعد 3 ساعات. so بدنا نعمل الكوكيز، هاي هي مهمتي انا الوحيدة، وماما عملت already العشاء والاكل وكل هاي القصص. خلينا نجرب ونشوف اصلا اذا بنعرف نعمل كوكيز ولا لا. ما تنسوا تصوتوا لي ما تنسوا لافضل صانع تصوتوا. محتوى على التيك توك في سنة 2024، رح احط لكم الرابط بال description، صوتوا لي تاتو. okay so هلا نحن بدنا نعمل كوكيز الشوفان. so هاي بدها ملعقة كبيرة من المي، هاي من الزبدة. ماما فيك تسخني لي ال oven؟ okay so هلا بدنا ناخذ الزبدة، وبدهم الزبدة ما تكون دايبه، يعني لازم الزبدة. بسم الله الرحمن الرحيم. okay هي زبدة. okay حطينا زبدة. هلا هيك شكلها. بدنا نحط لها المي ونعمل mix. ما بتوقع هيك، بتتوقعي هيك؟ ماما please تعي. شو قولي لي شو احط؟ حطيت ملعقة كبيرة من المياه وحطيت butter. ماسكه مع بعضها. شو بحط بعد؟ مي ولا butter؟ حطي شوية زبدة بعد. حطي لي. اصلا هيدا لازم يكون سايل. لا هني انا مش سايل، بس soft. يعني هيدا مش soft، هيدا من البراد كأنه. هون هسه عم بسخن. I'm making cookies. Cookies! هدول الكرات اللي طلعوا معي هلا رح نحطهم بصينية عليها ورقة ونحطهم بالفرن. سخنتوا لي الفرن؟ أكيد لا. والآن مع المفاجأة الكبرى، نحطهم بالفرن ونشوف المفاجأة إذا تطلع طيبة ولا لا. okay guys، وهي هي ال outfit تبعي اليوم. شو رأينا؟ حطيت حمرا حمرا، ما أني بالعادة حمرا حمرا. guys قيموا لنا ال outfits. سانتا كلوز. كتير حلو. وهلا بنعمل rating ل outfit جلجولة. الله الله الله، هاي outfit جيل. قد ايه بتعطوني ل outfit ي؟ okay outfit مامي، هاي ال outfit. الله الله الله. هيدا فقرة الهدايا. wow. اهم شيء هذا. و this is علا's outfit. مش محرز. مش كتير مكرسمس بس ماشي الحال، شتوي. okay وهلا صار وقت العشاء. الله، wow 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 wow. thank you مامي، thank you مامي. okay guys، وهلا رح نلعب لعبة Secret Santa، ولكن هي ما secret كثير، مو سر، نحن عارفين مين جايب لمين، ولكن ما حدا عارف شو هي الهدية. هلا عبير، مين رح تجيب هدية؟ انا لمين جايبه هديه؟ okay استني. بس مش عارفة اي. لا. وينها؟ thank you يا عمري. يلا open. wow so cute، صراحة كثير cute. okay ثاني. wow شو حلو، كثير حلو. لا يلا يارا. هي جايبه. لا لحظة، عندها. هاي لديك. okay guys، هلا بابا، بابا انت لمين جايب هدية؟ okay دور على هاي لك، وين قدام سارة؟ ايوه هاي لكريم. ابني حبيبي عزيز. تفضل. الله. ايوه. so cute. الله كيف ما عارف شيء بال gift، انا اللي جايبه كل شيء. وهي شو هاي؟ الله. الله، gift card gaming بقيمة 200 درهم. هلا دور كريم، كريم لازم يجيب هدية ل ايوه. okay let's see شو ال gift تبعه. يا هدول اللي بنام عليهم بحط ظهري. يا thank you كوكي. okay next. يا let's see. والله يا كريم عزيز مزوق. The best sister in the world. برضه طالع لبيو مزوق. نرجع نقراها. هذا عنتر. so cute. هذا عنتر. هاي تبع الشعر، لانه جيل بتسرق لي تبع شعري دائما. وهي شو هاي؟ This is a tablet for your computer. لأنه بعرف إنه you like to design stuff all out, so you can draw it with a pen. okay هلا هدية اللي جبت لي اياها عبير. الله هو في ايه؟ okay حبيت ريحة ال box، طيبة يا عمري. الله، من Rituals. دافعة ودافعة البنت. thank you عبورة. اهلا اهلا. love you حبيبتي. Thank you. هلا دور انا لمين بدي اهدي الكواد. صحيح. يا الله المحظوظ محظوظ. محظوظ محظوظ. محظوظ. محظوظ محظوظ. والله العظيم يعني ب 200 درهم والله. انت التزمتي يعني. التزمت والله، التزمت يعني والله التزمت. اول شيء جبت كلسات. شو لك يا رواد؟ Okay، هاي number 2. هلا هاي يا رواد عشان نشوف بس. Thank you. بس غيرت اللون. ولانه في كانت ناس مش موجودة معنا لما عملنا القرعه، فانا رح اقدم لهم كمان gifts لانه ما كانوا معنا. So عندي هديه مجد وبعدين صرصور. لا، هي هديه مجد القربي. في وحده من الهدايا انا I think سمعت انك انت حكيت بدك هيك شيء او انكسر هيك شيء، ما بعرف، فان شاء الله تكون صحيحه. اول شيء جبت لك speaker، انت بتحب الاغاني بالبيت تحط. صح، ميرسي يارا. ولو ما بعرف، سمعت انت كنت عم تقول انها انكسرت، ما بعرف. Thank you so much يارا. Simple. Merci merci. Voilà. Thank you so much. Next. يلا. هلا هلا صار دور هدية سارة. تفضلي صرصورة. Wow. مبروك سارة. هلا صار دور هي رواد يهدي نور، ولكن الهدية مش شيء بينلمس، فمشان هيك ما نلفت. شوف معلم. شو هدية؟ افتح تليفونك، فوت على ال PlayStation. الله، شو جايب لك؟ والله ما حدا بيفهم ابني. لا. شو؟ لا. فرجينا فرجينا. لا مستحيل، لا مستحيل. شو في؟ شو شو؟ حياتي هذا جايب لي فيفا 25، فيفا. Okay. يارا. ولو يارا. يا ليش شو صاير عليكم انا؟ Okay جيب دوري. عادي حلو. It's a princess ring. هلا نور بده يهدي جيب. Let's go. بس طبعا تفضل جيب، تفضل. نور انت فاهم شو الهدية؟ ما بيعرف شو الهدية. Oh my God. انا بعرف إنه بدها بيجامه. كتير حلوة. هلا صار دور جيل تهدي علا. ياي لك وحده ياي. Box على ال box للاكسسوار. شو حلو. يا امبارح كنت عم بقول بدي اجيب وحده. Cute. مبروك. هلا صار دور علا تعطي هديتها لبابا. زقفة كبيرة لعمي نبيل. Thank you, thank you. هاد بونبون يا عمي، بونبوناية. Oh, thank you, thank you, thank you, thank you. ليش ما عندك؟ جبتوا نفس الكنزة اللي مع الكنزة. نفس الكنز. ماشي ماشي. So خلصنا هلا من لعبة Secret Santa وجينا على اللعبة الثانية واللي هي بسموها الفيل الأبيض. So عندي هون كذا كيس، وبالكيس في ناس رح تطلع لهم هدايا، يعني في اكياس فيهم هدايا صغار، في الكيس الابيض الذهبي اللي هي فيها الهدية الاساسية. So قوانين اللعبة رح تكون، رح اقول لكل حدا هلا يختار كيس من الاكياس، وبس كل واحد ياخذ رح اقول لكم شو رح نعمل. يعني فيني اقول اعطي الكيس للشخص على اليمين، اعطي الكيس للشخص اللي قدامك، اعطي الكيس كذا. Okay، هلا بدي من كل واحد فيكم من عند ساره هيك يعطي هديته للشخص اللي على يمينه. Okay. So الي تفضل اعطيني. عبير الي، عبير الي، عبير يا عمري. هلا بدي تعطوا كمان مرة على اليمين. لا لا. Okay، هلا بدي كل واحد يختار شخص يبدل عبير. معه هدية. عبير، بدي عبير. لا بدي انا بدي بدل مع اموله. استني استني، wait wait. لا ما في، بدكم تبدلوا مع حدا، that's it. مع okay، انا بدي انا. هلا كل واحد صار معه الهدية. هلا انتوا عندكم القرار، يا بتخلي هديتك بتقولي انا بدي this is my gift، ما بدي اخذ هدية حدا تاني، يا بتاخذي هدية حدا تاني. شو سارة؟ بدك اياها؟ بدك؟ Okay. وانا بدي ألبس. ماما بدك هديتك ولا بدك تبدلي؟ يلا رواد. ايه بدي بدل مع عبير. شبعت لون، شبعت تحطت علي من اول. يلا guys، يلا كريم. okay مجد بدك تخليها دقيقة، هسه بدنا نفتح من عند عبير. يلا. بس ليكي شو حلوين، طلع بيمسكوا ايدين بعض. جيل open. ما بعرف، لازم. ما بعرف. طلع لك cleanser. يلا رواد فرجيني. مرطب، مرطب. نور. يلا نور. في هدية كثير. كريم. كريم. ضدك. كريم شو طلع لك؟ يلا ما عليه، ما عليه، كريم، كريم للحبوب وهيك. انا نفس عبير. يا يلا سارة، سارة. والله انا حاسس هديه لازم مع ساره. خلينا نشوف. ما هي الهدية. الله صرصورة. هاي الهدية الاساسية. 300 درهم تصرفيها بأمازون. okay guys، هلا سارة فازت الهدية الأساسية واللي هي 300 درهم، 300 درهم تصرفون على أمازون. الله الله الله، أنا طمعت لانه في شيء. I think أنت كمان هديتك حلوة علا. طمعت، فما بعرف اذا يلا ما ختامها مسك. فاضي. لا منيحة منيحة، مش يعني ماشي حالها. ختامها مسك. الله. وهيك كانت سهرتنا الكريسماس مع العائلة. في عندنا الفائزة سارة، وعملنا exchange of gifts، وان شاء الله تكون عجبتكم وعجبتك وعجبتكم الحفلة. بنحبكم، ما تنسوا الاشتراك بالقناة وكمان التصويت للتيك توك عشان شو نربح احسن صانعة محتوى ب 2024. bye.